بأسهل طريقة عملت صوص الكراميل الجميل ده باللون والقوام اللي انتوا شايفينه، روعة جدا وسهل وبسيط من غير ما يمرر ولا يتحرق معاكي. هنتعلم مع بعض ازاي يتعمل بالشكل ده ويطلع معانا قوامه زي ما احنا شايفينه كده. حطينا كزرولة على النار، حطيت فيها كوباية من السكر الابيض، مش بودرة، سكر عادي بس ابيض. حطيت كوباية وعليها فنجان واحد من المية، كوباية السكر على فنجان من المية. مش هنعمله بالسكر علشان الخطوة دي هي اللي هتخليه ما يتحرقش معانا خالص. هنخليه بقى يغلي كده على النار واحنا متابعينه لحد ما يوصل للون اللي احنا عايزينه. هي المية هتتبخر واحدة واحدة على ما السكر يسيح براحته كده، هتلاقيه خد اللون اللي انت عايزاه من غير ما يتحرق ولا يمرر معاكي خالص. عصرت هنا عصرة ليمونة وهسيبه يكمل كده ويتكرمل معايا لحد ما اوصل للدرجة اللي انا محتاجاها. بدأ كده ياخد لون اهوت كده، لون كراميل خفيف زي ما انتم شايفينه كده. خلاص كده انا وصلت للدرجة اللي انا محتاجاها. نزلت عليه بكوباية مج قد مج السكر من المية المغلية. المية المغلية مش هتخلي الكراميل يتكتل معانا ولا يجمد. بعد كده جبت كوباية من اللبن، حطيت عليها معلقة من النشا وهقلبها. وبعد كده طالما خلاص الكراميل ساح، هبدأ انزل بالنشا، كوباية اللبن اللي عليها معلقة من النشا، وهقلب في كده لحد ما يتقل معايا ويعمل كده. لو حطيتيه على المعلقة خط ما يفصل يكون فاصل ما يرجعش تاني، يبقى كده استوى. هنسيبه على النار وتقليب مستمر. هنحط له بقى كده معلقة من السمنة، والافضل ان انت تحطي زبدة. ما عندكيش زبدة حطيها بالطريقة دي سمنة ومشيت معايا. بس لو لقيتيه كتل معاكي ولا خرز معاكي شوية كده اضربيه في الخلاط. عندك زبدة هيكون افضل، مش هيكتل خالص. حطينا رشة من الفانيليا وكده خلاص هنطفي عليه النار. تعالوا بقى نصب في الكوباية زي ما انتم شايفين كده، قوامه تحفة. طبعا انا عملته علشان كيكة التريليتشا. هسيب لكم برضو الفيديو بتاعها في صندوق الوصف لو حابين ترجعوا له. زينا بالكيكة، وادي الكراميل بتاعنا تحفة.